السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة زي ما انتوا شايفين كده، النهاردة يوم فري. زوجي ربنا يبارك له واخد اجازة، فحب يفطرنا بره. فدي الحاجات اللي احنا عملناها في البيت. انا عملت الخروب ده قبل كده، صورته معاكم. وجاب لنا لب محمصات ترتوسية، لب والسوداني. ومعانا كمان باكوين شيبسي. ودوت اللحمه المفرومه هنعملها عيش بلحمه. بس طبعا انا بقول لكم اليوم فري، يعني مش هعمله في البيت. هيتعمل لا هيتخبز بره. بس هقول لكم المكونات بتاعه اللحمه المفرومه. معانا لحمه مفرومه و وبصل وبقدونس، اللي حابب يحط بقدونس يحط. ومعانا 7 بهارات وفلفل اسود وشطة. ده طبعا هنعمله في نص لوحدينا، وفلفل اخضر. والعيال هنعمله له بارد. وهنروح نقعد على البحر، هنفطروا هناك بره. ان شاء الله لما نلبس وننزل هنصور لكم واحنا رايحين هناك. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وتابعونا. ما تغيروش مش هقول لكم بقى المحطة، ما تغيروش القناة بتاعتي لو سمحتوا. دلوقتي يا حبايبي ركبنا المشروع، ودي منطقة الأباري بتاعتنا. ودي مستشفى الأباري العام، المؤسسة الإسلامية قصدي. دي على طول جنبينا، يعني كل حاجة متاحة جنبينا. سوق، مستشفيات، مواصلات. المنطقة دي أنا بحبها جدا لأنها كل حاجة موجودة فيها. وكمان المينا جنبينا أهي. وكمان في محطة القطر اللي بتروح المينا بتاعة البضائع. دلوقتي يا حبايبي احنا نزلنا المنشية اهي، وهنتمشى بقى لغاية لما نوصل لغاية البحر. فقعدنا نتفرج على الحاجات ايه اللي موجودة. واحنا ماشيين بصوا الناس قد ايه ما شاء الله. كانت الساعة 6:15. يعني كان فاضل خلاص ساعة الا ربع على الأذان. فاتفرجنا كده نظرة عامة بس. واحنا بنتمشى حبيت اوريكم احنا اتمشينا ازاي. بس ما وقفناش عند محلات معينة الصراحة. احنا قعدنا نتمشى بس لغاية لما نوصل للبحر. ومالك ماشية قدامي اهي. هنا بقى احنا رحنا عند ناحية الجنينة بتاعت محمد علي. هتشوفوه دلوقتي اهو، يعني بحاول اصوره ليكم. طبعا المنشية جميلة جدا، واكتر قعدنا بيبقى على البحر في رمضان. لكن احنا لكن في الايام العادية بنحب اوي نخش جوه بقى سيدي بشر، ميامي، الحاجات دي. بس طبعا عشان ما فيش وقت، يا دوب طلعنا على البحر على طول عشان نشوف كمان هنقعد فين. لان الناس ما شاء الله كتير جدا. وما شاء الله يعني الناس قاعدة في الجناين وعلى البحر، هتشوفوا دلوقتي. فبالنسبة لهم في رمضان كمان كان في يومين حر. دي جامعة سنجور، وهو احنا خلاص قربنا. احنا دلوقتي هنعدي الشارع. هنا بقى كان في محلات شباشب يعني قاعدين على الرصيف بيبيعوا. ربنا يرزقهم يا رب. وده قصر المنشية. خلاص اهو وصلنا على البحر. هنشوف بقى مكان نقعد فيه. احنا قعدنا هنا في الاول في المكان دوت. بعد كده راحت عيالي قعدوا يقولوا ماما تعالي ننزل تحت، تعالي ننزل تحت عند ناحية البحر. فقلت لهم خلاص ماشي. بعد ما ريحنا شوية، طبعا المسافة من عند المشاريع العربيات لغاية البحر يعني ما فيش، يعني بتاع 5 دقايق او 10 دقايق. فتمشينا وبعد كده قعدنا ريحنا شوية، وبعد كده نزلنا بقى تحت خالص. هتشوفوا المنظر عامل ازاي. نزلنا جينا قعدنا في المكان ده. رحمة وملك بيقولوا لكم باي باي. بصوا منظر البحر جميل جدا.
طبعا كان عندنا يومين حر، واليوم ده كان جو حلو. بص القمر وهو بيغيب شكله تحفة. سبحان الله، يعني منظره حلو قوي. فحبيت اصوره لكم معانا. وقت الغروب بيبقى طبعا بيبقى طعم شكل تاني، بيبقى احلى. فنزلنا بقى اهو، قعدنا عيال حبوا يقعدوا على الصخرة وكانوا فرحانين جدا. بصوا بقى احنا فين، احنا قاعدين هنا في وش البحر على طول، يعني لو الموج عالي جدا ممكن يغرقنا. بصوا بيضرب ازاي، المية بتضرب ازاي. كويس ان الحتة دي عالية شوية، بس ساعات ما تعرف البحر قلاب، يعني ممكن مرة واحدة اقوم عاطي واحدة كده غرقنا. يعني انا جوزي وقف في الحتة دي، راحت المية راحت غرقت منطلونا على طول. طبعا في بقى بيعدلوا الرصيف بتاع البحر، لان عايزين يعملوا تحسينات يعني في المنشية. فان شاء الله يعملوا تحسينات تبقى حلوة قوي وشكلها حلو، لان زي ما انتوا شايفين كده في طوب لسه بقى ما رموش وسلفتوا الارض من تحت. هيسلفتوها ويظبطوها الاول. ملك كمان سقعت اهي ان الجو مرة سقع، يعني سبحان الله كان الجو حر جدا، بعد كده راح قلب سقعة جامد. كان نفسي اوي اسمعكم صوت الطيور، حتى الطيور مش باينة. عصافير كانت ياما قوي في المكان دوت اللي رحمة بتشاور عليه، كان ياما كتير جدا. يعني كان نفسي اوي تسمعوا صوت العصافير وشوفوا كترهم قد ايه، ما شاء الله. بصوا البحر جميل جدا، يعني سبحان الله المنظر حلو قوي، بيريح النفس. يعني مخنوق متضايق روح شم البحر وبتبقى رايق. انا حاولت تاني، كان منظر كان جميل جدا الصراحه، كان نفسي اصوره لكم، بس للاسف العصافير مش باينه خالص بقى. اهو ده الاكل بتاعنا، كنت جايبه ليمون مخلل والخروب، وادي العيش ابو لحمه اهو. ريحته مقولكوش، ريحته جميله جدا. آه، اكلنا واتبسطنا وقمنا بقى نتمشى عشان نهدم. نشربنا عصير ياما، احنا خلاص كده هنروح، بس قلنا نتفرج بردك واحنا جايين على بقية الحاجة واحنا ماشيين. يعني احنا خدنا نظرة عامة كده، لكن ما اشتريناش الصراحة لسه حاجة. ملك قعدت تتفرج على، عايزة تجيب فلاتة وعايزة تجيب سليبر او شبشب، يعني تمشي بيه ما تكون نازلة مشوار هنا قريب، او تجيب حاجات من تحت البيت. والناس كلها زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله بقى، اللي ناقصه حاجة بيجيبها، اللي بيتمشى، اللي بيحب يخرج بعد الفطار بيسهر. احنا هنا في الشارع بتاع ابو هندية. طبعا انا عملت صوت يا جماعة علشان كان الصوت عالي جدا ومشغلين اغاني ومشغلين حاجات، فانا ما حبيتش يعني ازعجكم بالصوت، قلت بقى صوتي كفايه. بصوا دي الحاجات اللي طالعه. فملك كانت عايزه هنا سليبر بتاع ده كده، هوريهولكوا دلوقتي معايا اهو. قلت لها ايه ده ملك، ده مش حلو، ده لو اتقطع او حد شدلك الفتل دي خلاص كده مش هيبقى ليه منظر. فلسه يعني ما خدناش قرار هتجيب ايه. وفي الصندل ده حلو قوي اللي فيه تطريز. ملك عجبها قوي الكوتشيات ديت اللي هي فيها باستك اللي طالعه موضه، بدل ما تربطي او تلزقي لا باستك على طول قومي لابساه، عامل 200 جنيه. فقلنا لها ربنا يسهل نشوفه على رجلك، عشان هي ملك رجليها رفيعه والاستك لازم يبقى حاكم في رجليها، فمش عارفين لسه.
ورحمة لسه ما جبنا لهاش برضك، عمالين نتفرج بس على نوعية الفلاتات والكوتشيات، شوف هتجيب ايه.